بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم. اليوم غنوريكم كيفاش غنستعملوا la fonction somme.si في Excel 2007، 2010، 2013 باش نصاوبوا une facture. كما كتلاحظوا معايا هنا، بالنسبة la feuille 11، عندي واحد ال fichier اللي كيتكون من le champ date، désignation، quantité ديال ال vente، ال prix de vente وال montant. بالنسبة لل montant ما درناش ال montant، خاصنا ندير واحد ال formule، ندير واحد ال formule، يعني quantité fois prix de vente. غنهبطوه باش، d'accord. ولكن بالنسبة الى بغينا نعرفو، عندنا هنا استعملنا ثلاثة ديال les désignations، ثلاثة ديال les désignations او ثلاثة ديال les articles، clavier، souris، modem، وهما اللي معاودين كلهم في هذا ال fichier هذا معاودين. يعني هادو هما اللي عندنا comme عندنا في ال magasin ديالنا وكنبيعو فيهم، و les quantités اللي خارجين فيهم هما هادو. يعني الا بغينا نصاوبو، نعرفوا المجموع اللي خرج في هاد le mois هذا ديال le mois 11 2014، المجموع اللي خرج في ال clavier والمجموع اللي خرج في ال souris والمجموع اللي خرج في الموديم والمجموع ديال ال montant ديالهم، المجموع ديال ال quantité ديالهم والمجموع ديال ال montant ديالهم، اش كنعملو؟ المهم حنا ما غنديروش في نفس ال feuille، غنديرو نصاوبو feuille اخرى. وهنا اول حاجة كنديروها، كنجيو كنسميو، كنديرو contrôle shift وكنسيليكسيونيو كاع les désignations اللي عندنا. كنجيو هنا في هاد فهنا كنسميو، كنعطيو واحد السميه، كنعطيو هذا c'est une plage au niveau، كيعرفو somme si comme plage، نسميو حنا désignation، نعطيو désignation. نجيو هنا au niveau ديال ال quantité تا هو نفس الشيء، contrôle shift، نسيليكسيوني كلشي، نعطيوه quantité. نجيو اسيدي بالنسبة لل montant، نسيليكسيوني تا هو، contrôle shift، contrôle shift، contrôle shift. وكان كتستعمل بالنسبة la sélection، باش تسهل عليكم المأمورية، كدير contrôle shift وكتهبط على la flèche ديال اللي كيهبط اللوبا. نديرو montant، نسميو MT، كدير entrée après chaque sélection وكتسميه، كتكليكي على entrée، c'est très important. بالنسبة ملي كنجيو هنا دابا، نجيو la feuille 13، نتوما كما كتلاحظوا ال fichier دابا هو هذا. غناخدو هاد les articles اللي عندنا comme base، يعني ما معاودينش، هما اللي كيتعاودوا عندنا هنا، وحنا غناخدو غير هاد الثلاثة هادو حيت هما باش خدامين. غنحطوهم هنا، ندير لهم coller، نسميهم désignation. هنا نديرو total quantité، نديرو total montant، هما هادو. ثلاثة les articles عندنا. ال quantité، بغينا la somme ديال ال quantité اللي خرجت في ال clavier وخرجت في ال souris وخرجت في ال modem، و la somme ديال ال montant اللي حنا دخل عندنا من الفلوس، le montant اللي دخل عندنا من الفلوس au niveau ديال ال clavier، au niveau ديال ال souris، au niveau ديال الموديم، حيت هما هاد les articles بثلاثة هما اللي عندنا هنا كيتعاودوا كاملين، يعني هما la base ديالنا، هما اللي كاينين عندنا في ال magasin، هما اللي كنبيعو فيهم، d'accord. اشنو كنديرو؟ كنجيو هنا كنديرو égal somme.si، كنحلو القوس ديالنا. اشنو عندنا comme plage؟ عندنا désignation، déjà سميناه déjà سميناها، point virgule. نديرو ال critère اللي عندنا هو ال clavier، كنسيليكسيونو ال clavier، كنديرو point virgule. كنجيو كنشوفو quantité، déjà سميناها في ال fichier اللي كان عندنا الاول quantité هكا. ها. اسمحوا لي، درنا واحد الغلط هنا. Désignation quantité نتاع ملي غنجرو les autres غيعطينا كل واحد quantité ديالو اللي خرجات. بالنسبة لل montant نفس الشيء، كنديرو somme point، كنديرو égal بعدا، désolé، somme point si، كنديرو désignation virgule، كناخدو ال critère ديالنا اللي هو ال clavier، كنديرو عاوتاني هاد المرة نديرو MT، ما غنديروش quantité حيت كنقلبو على la somme ديال ال montant. وهذا ملي غنجروه نجروه هذا كيعطينا la somme ديال souris، la somme ديال هذا، و comme ça كنتوصلوا la facture ديالنا. يعني فداك le mois 11 بعنا 315 clavier، حتى ال montant اللي دخلنا فيه، بعنا 288 souris ال montant اللي دخلنا فيها، وبعنا 243 موديم مع ال montant اللي دخلنا فيه. و comme ça كنتوصلوا، يعني كنستعملوا somme si باش comme ça كتسهل علينا نعرفوا la quantité totale اللي حنا بعنا au niveau ديال les articles اللي عندنا، و ال montant اللي دخلنا ديال l'argent au niveau ديال les articles اللي عندنا. اخواني الاعزاء، وصلنا للنهايه ديال ال séance، كنشكركم بزاف والسلام عليكم.